السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا بيكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل عام وانتم بخير. بنقرب على رمضان وزينة رمضان. الزينة السنة دي جميلة جدا وسهلة وبسيطة. الأول نقول اللهم بلغنا رمضان غير فاقدين ولا مفقودين، اللهم آمين يا رب. الوحدة سهلة وبسيطة. هنتعلم النهاردة ازاي نعمل الوحدة وازاي نعمل الشراشيب الجميلة دي، وازاي هنشبك الوحدات ونعمل حبل الزينة. بالنسبة للخيط المستخدم أنا هنا استخدمت خيط إليس ديفا. آه طيب الأنواع لو مش متاح إليس ديفا هنعمل بإيه؟ ممكن تعملي بمكرمية فرنساوي، ممكن تعملي بواقي الخيوط الصوف، واحنا في الشتاء اهو، فممكن تستخدمي الخيوط الصوف. بس طبعا هتراعي ان انا مثلا عاملة 3 سطور، 4 سطور في الوحدة من اللون الاساسي اللي هو فوق غير الوردة، 4 سطور اهم. انتي ممكن تستخدمي في الصوف سطرين بس، لان الوحدة هتكون ضخمة جدا لو عملتي بالصوف عدد السطور دي. تقدري كمان لو في مكرمية قطن ممكن، بس برضو تراعي الحجم، الوحدة هيكون كبير. يعني أي خيوط متوسطة السمك أو رفيعة، حرير، كل ده ممكن. أي بواقي خيوط عندك ممكن، المهم ما تكونش سميكة قوي. هنتعلم النهاردة زي ما قلت لكم الوحدة والشراشيب وتشبيك الوحدات وعمل الحبل. قبل ما نشوف طريقة العمل، يا ريت لو أول مرة تشوفيني يا ريت تشتركي في القناة، ده شيء يسعدني ويشرفني. ولو الفيديو عجبك في الآخر يا ريت لايك للفيديو. يلا بينا بسرعة كده نشوف طريقة العمل ونقول بسم الله. أنا هنا هستخدم خيط إليس ديفا. هستخدم اللون الأبيض. للأسف معلهوش الورقة بتاعته عشان أقول لكم كود كام. هستخدم اللون الأصفر. ده كود 110. وهستخدم للوحدة اللي احنا هنعملها مع بعض دلوقتي اللون ده كود رقم 185. هستخدم معاهم مع الخيط إليس ديفا إبرة مقاس 2. هحتاج إبرة التنظيف والمقص وبس كده. نقول نبتدي الوحدة بتاعتنا. بس هنبعد دول شوية وارجع لكم. هجيب الخيط الأصفر وهنعمل دايرة سحرية بالشكل ده. جيب الإبرة، هنزل تحت الحلقة الأولانية كده، واجيب الحلقة التانية على الإبرة وأعمل واحدة سلسلة. هعمل 2 3 4 سلاسل، 3 بمثابة عمود، والواحدة السلسلة الرابعة مسافة بين العمود والعمود والتاني. هاخد لفة على الإبرة وهعمل عمود. هضيق الحلقة بتاعتي شوية عشان يعني أتحكم فيها أحسن. هاخد واحدة سلسلة بعدين لفة وأنزل في الحلقة، هعمل عمود، واحدة سلسلة، بعدين هعمل عمود، واحدة سلسلة، وبعدين هعمل عمود. هفضل كده لحد ما يبقى عندي 12 عمود بما فيهم سلاسل الارتفاع، او 11 عمود بعد سلسلة الارتفاع. عملت 11 عمود بما فيهم بعد سلاسل الارتفاع. هنهي السطر بتاعي بواحدة سلسلة. هاجي للطرف ده علشان اقفل السلسلة بتاعتي بالشكل ده. مش هقفلها قوي قوي،
هيكون في دايرة كده في النص. هاجي لتالت سلسلة ارتفاع، 1 2 3، وهقفل السطر بتاعي بالشكل ده. هقص الخيط، خلاص مش عايزة الاصفر. اقفل كده بالشكل ده. هجيب اللون الابيض اهو، هدخل في اي فراغ، اي فراغ، هسحب الخيط بالشكل ده وهرتفع 3 سلسلة. هدخل في الفراغ، طبعا هاخد معايا الخيط ده وهعمل عمود. هدخل في الفراغ وهعمل عمود كمان. هدخل في الفراغ وهعمل عمود كمان. بعدين اروح سايبة الغرزة بتاعتي وجاية في تالت سلسلة ارتفاع بالشكل ده، واروح جايبة غرزتي الأصلية افوتها من السلسلة دي بالشكل ده. هنعمل 3 سلسلة، هاخد لفة على الإبرة، هنزل في الفراغ اللي بعده، هعمل 4 عمود، 1 2 3 4. هدخل في اول تحت حرف الفي ده، حرف الفي ده بتاع اول عمود، اول عمود اهو، وادي حرف الفي اهو، وهجيب غرزتي افوتها من تحت حرف الفي واعمل 3 سلسلة. هكرر معاكم مرة كمان، اخد لفة على الابرة وهنزل في الفراغ اللي بعده، فراغ السلسلة اللي بين العمودين، هعمل 4 عمود. ادي التاني، ادي التالت، ادي الرابع. اسيب الغرزة كده وانزل تحت حرف الفي بتاع اول عمود، واروح جايبة الغرزة تاني مفوتاها من تحت حرف الفي. هكرر السطر كده 3 عمود، 3 سلسلة، وهنزل في الفراغ اللي بعده اعمل 4 عمود، وهكرر الغرزة الشارة اللي احنا بنعملها دي. وصلت لاخر غرزة نعملها مع بعض اهو، اخر فراغ هنعمل 4 عمود، 1 2، لا نعيده، 1 2 3 4. هندخل تحت حرف الفي لأول عمود اهو، وبعدين نجيب الغرزة بتاعتنا نمررها من تحت حرف الفي، نعمل 3 سلسلة، وهنروح نقفل السطر بتاعنا في
الغرزة اللي قفلنا فيها المرة اللي فاتت او اول غرزة لينا اهي كده اهو. كده قفلنا السطر بتاعنا. عايزة اقول حاجة للدايرة السحرية، احنا مش بنقفلها قوي، لا بيبقى فيها فراغ كده علشان لما تيجي تقفليها وتدخلي الخيط كده ما تشديش قوي وتقفلي قوي، لان الغرز كده هتلم مع بعضها ومش هتاخد المساحة الكافية ليها. نقفل نقطع الخيط الابيض خلاص مش عايزينه. كل الخيوط دي انا هنضفها وادخلها جوه الشغل بالشكل ده. هجيب الخيط اللي انا هعمل بيه الوحدة، اللون الاساسي اللي هو كود 185 زي ما قلت لكم. هجيب الخيط وهدخل في اي فراغ، هسحب الخيط كده وهعمل 4 سلاسل، 2 3 4 بالشكل ده. هنزل في الفراغ، لا هعمل 2 لفة الاول، 2 لفة على الابرة، وهنزل في الفراغ وهعمل عمود بلفتين. هطلع من لفتين بعدين اسحب الابرة واطلع من لفتين وبعدين لفتين. هاخد لفتين على الابرة وهنزل في الفراغ، اطلع من لفتين لفتين لفتين، ده عمود بلفتين. هعمل 2 سلسلة وهاخد لفتين على الابرة وهعمل تاني عمود بلفتين بالشكل ده. هاخد لفتين على الابرة هعمل عمود كمان. انا هنا بحول الدايرة او الوردة اللي عندي دي لوحدة مثلثة يبقى فيها زوايا المثلث واضلاع المثلث. ادي عمود كمان بلفتين، يبقى انا ارتفعت 4 سلسلة وبعدين عملت عمودين بلفتين وبعدين 2 سلسلة وبعدين 3 اعمدة بلفتين. دي زاوية المثلث. هاخد لفة على الابرة وهنزل في الفراغ اللي بعده، فراغ السلاسل دي، وهعمل 3 عواميد عادية. اروح للفراغ اللي بعده، هعمل 3 عمود في الفراغ، 1 2 3. اروح للفراغ اللي بعده هعمل عمود 2 3. انا كده عملت زاوية من زوايا المثلث وضلع من اضلاع المثلث. هاخد لفتين على الابرة عشان هعمل الزاوية اللي بعد كده، هيبقى فيها 3 اعمدة بلفتين. ادي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود. اعمل 2 سلسلة هاخد لفتين على الابرة وهنزل في نفس الفراغ هعمل 3 اعمدة بلفتين. ادي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود. ايه ده، انا عملت 2 سلسلة. لفتين وانزل علشان اعمل تالت عمود اهو
كده دي الزاوية التانية. هروح للفراغ اللي بعده وهعمل 3 أعمدة. هكرر بقى، هنا 3 أعمدة، هنا 3 أعمدة، وبعدين هنا هعمل الزاوية التالتة للمثلث اللي هو 3 أعمدة بلفتين، 2 سلسلة، 3 أعمدة بلفتين، وبعدين هنا هعمل 3 أعمدة، هنا 3 أعمدة، وهنا 3 أعمدة، وبعدين نقفل السطر. أخلص واجي نشوف هنقفل السطر ونعمل ايه. وصلت لآخر فراغ هنعمل فيه 3 أعمدة بالشكل ده. هنيجي نقفل في رابع سلسلة ارتفاع، نقفل السطر بتاعنا في رابع سلسلة ارتفاع بالشكل ده بمنزلقة. السطر اللي بعد كده هنرتفع 2 سلسلة، باخد لفة على الإبرة وأنزل تحت الحرف الفي السطر العمود اللي بعد كده بعمل نص عمود، العمود اللي بعد كده بعمل فوقيه نص عمود، اجي للفراغ بعمل فيه نص عمود، نص عمود كمان، 2 سلسلة، نص عمود، نص عمود كمان. فوق كل غرزة بعد كده هنعمل نص عمود، السطر كله كده. نيجي كده نعمل نص عمود بالشكل ده، ولما نوصل للزاوية نعمل فيها نص عمود، 2 نص عمود، 2 سلسلة، 2 نص عمود. هنعمل معاكم الزاوية كمان، كل غرزة هنعمل فوقيها نص عمود بالشكل ده. نص عمود اهو، وبعدين اوصل للزاوية، الفراغ اللي في الزاوية هعمل فيه 2 نص عمود، 2 سلسلة، وبعدين 2 نص عمود بالشكل ده. هكمل نص عمود فوق كل السطر، واجي في الزاوية اعمل 2 نص عمود، 2 سلسلة، 2 نص عمود، وبعدين نقفل السطر مع بعض. شوف هنعمل ايه. وصلت لاخر السطر، هقفل في تاني سلسلة ارتفاع بالشكل ده بمنزلقة. هرتفع 2 سلسلة، هاخد لفة على الإبرة وهنزل تحت حرف الفي في العمود التاني، وهعمل نص عمود، اللي بعده نص عمود. هكرر السطر اللي احنا لسه مخلصينه ده تاني، نص عمود، نص عمود فوق كل عمود او كل غرزة فوقيها نص عمود بالشكل ده. وهاجي في الفراغ هعمل 2 نص عمود، 2 سلسلة، 2 نص عمود
واكمل بقية الضلع كده نص عمود فوق كل غرزة، واجي في الزاوية برضو اعمل 2 نص عمود، 2 سلسلة، 2 نص عمود، واكمل بالشكل ده كل ضلع وكل زاوية. وصلت لاخر غرزة نعملها، هنقفل السطر في تاني غرزة، تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع بمنزلقة، وهنقص الخيط ودي هتبقى وحدتنا. عايزة انضف الخيوط دي، هديكم مثال واحد بس للتنظيف اللي هي الدايرة السحرية، عشان مهم بالنسبة لي ان انا اقولك انتي كل لما تشدي هتتقفل، وانا مش عايزاها مقفولة قوي، انا عايزاها في الحدود دي علشان ما تضيقش على الشغل اللي انا عاملاه فيها. فهدخلها كده في الغرز، ومش هشد قوي علشان ما تتقفلش اكتر من كده، انا عايزاها في الحدود دي اهو كده. انا دخلت خيط البداية او خيط الدايرة السحرية في وسط الشغل، مش هتفلت مني تاني بالشكل ده، واقص الباقي خلاص مش محتاجاه. هدخل انا الخيوط دي وبعدين نرجع نشوف هنعمل الشراشيب دي ازاي. خلاص نضفت وحدتي، مفيش اي خيوط زايدة. هنعمل الشراشيب ازاي؟ هجيب الاول الخيط بنفس لون الوحدة، مثلا هعمل قطعتين تقريبا 20 سنتي كل قطعة اهو، خليهم كده. وهجيب الخيط بالشكل ده، بس نفك شوية علشان ما تقفش مننا. هجيب كده على 3 صوابع من صوابع ايدي، وهلف لفة 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. طبعا انت ممكن ما تعمليش ال25 كلهم، ممكن تكتفي ب20 او 15 زي ما تحبي. قصيت الخيط، هجيب قطع من اللي انا قصيتهم قبل كده، هدخلها كده بالشكل ده، وهربط مرة كمان بالشكل ده. بالشكل ده هاجي اقص كده، هجيب القطعة التانية اللي انا قصيتها قبل كده بالشكل ده، هخلي ناحية طويلة معايا وناحية قصيرة، هلف لفتين كده، وبعدين هربط الطرفين كده، هربط كمان عشان أأكد على الربطة بالشكل ده. هاجي بالإبرة بتاعتي، هدخل كده تحت اللي أنا ربطته ده كده بالشكل ده، هجيب
الطرف بتاع الخيط اللي انا ربطته وادخله جوه بالشكل ده. الطرف التاني هدخل برضو امسكه في ايدي كده، ارفعه لفوق وادخل من تحت الربطة دي بالشكل ده، برضو ادخله جوه بالشكل ده. هساوي بقى اجيب مناديل بس عشان اقص عليها. هساوي الاطراف بالشكل ده، امسكها كده بالشكل ده. كده الشرشوبة بقت جاهزة معانا. هاجي، لا واضح ان انا سبت واحدة، شدها بيها. هاجي اجيب ظهر الوحدة كده، هاجي في الفراغ ده وهسحب خيط طرف اللي انا ربطت فيه الشرشوبة اهو، بقى طرف جوه وطرف بره. هربطه بالشكل ده، هأكد على الربطة اهو بالشكل ده. هدخل الطرفين دول، طرف هدخله تحت الشغل ده وطرف هدخله تحت الشغل ده، هدخلهم بإبرة التنظيف طبعا، وبعدين نرجع نشوف هنشبك الوحدات دي كلها مع بعض ازاي. هجيب الخيط، انا هشبك بالخيط الابيض والاصفر مع بعض، يعني مش مع بعض، يعني كل واحد في الدور بتاعه. انا هعمل دلوقتي عقدة بداية، وهشتغل حوالي 20 سنتي سلاسل تقريبا. اشتغلت مساحة من السلاسل تقريبا 20 سنتي. هجيب اول عندي اول وحدة، هدخل في الفراغ كده وهعمل غرزة حشو. هدخل في اول عمود او اول نص عمود وهعمل غرز حشو بالشكل ده. همشي بطول الوحدة، طول الضلع ده بس هعمل غرز حشو. وصلت لاخر غرزة، هعمل غرزة في الفراغ، غرزة واحدة، وبعدين هعمل سلاسل. السلاسل دي بقى على حسب ما انتي تحبي، يعني عايزة المساحة كبيرة بين كل واحدة وواحدة، عايزة المساحة صغيرة هتقيسي بالمتر، عاوزة مثلا 5 وحدات في المتر، لا 7 وحدات في المتر، زي ما انتي تحبي. انا هعمل حوالي 10، 2، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. عملت 10 سلاسل. هجيب الوحدة اللي بعد كده وفي الفراغ هعمل واحدة سلسلة بالشكل ده، وبعدين فوق كل عمود هشتغل غرز حشو. هكرر الموضوع ده في كل وحدة
اعمل الضلع ده كله غرز حشو، وبعدين اعمل 10 غرز سلسلة، وبعدين اشبك الوحدة اللي بعد كده. نخلص الوحدات بتاعتنا ونشوف هنعمل ايه. وصلت لاخر اخر سطر في اخر وحدة. بس عايزة اقول لكم حاجة قبل ما اكمل. انا اكتشفت جريمة. انا هنا قفلت الوحدة بتاعتي، عملت سطرين بس نص عمود، لكن انا الوحدات اللي انا عاملاها كانت 3 سطور، 3 سطور نص عمود. بصوا الفرق في الحجم. علشان بس تبقوا تزودوا سطر في او لو انتوا عايزين تكتفوا بالحجم ده براحتكم. هنيجي لاخر غرزة في اخر وحدة، هعمل بعدها برضو سلاسل بطول 20 سنتي زي ما ابتديت الحبل بتاعي. خلصت السلاسل اهي. هقطع الخيط واقفل الغرزة بتاعتي السلسلة اهو بالشكل ده. هاجي لبداية السطر، هجيب الخيط الاصفر اهو، هعمل عقدة بداية واخدها كده، واجي الاول سلسلة في الحبل، وهعمل غرزة حشو بالشكل ده. الغرزة اللي بعد كده غرزة حشو، هشتغل على السلاسل دي غرزة حشو. بخلص السلسلة اهو، غرز حشو فوق السلسلة، وبعدين هكمل غرز حشو فوق الغرز الحشو اللي عملتها فوق الوحدة بالشكل ده. هشتغل باللون الاصفر فوق غرز الحشو البيضة، وبعدين هشتغل برضو غرز حشو فوق السلاسل اللي بين كل وحدة ووحدة. كل الوحدات هعمل كده. نخلص ونشوف هنعمل ايه. عاوزة انبه على حاجة واحنا بنشتغل. ممكن تلاقي السلاسل اللي في النص دي لفت كده، فلازم تظبطيها اهو كده اتظبطت، وابتدي اشتغل عليها واكمل. ما اشتغلش عليها وهي لفة كده، عشان يبقى كل وحدة مظبوطة من وشها، والسلاسل تبقى مظبوطة بين كل وحدة والتانية. خلصت اخر غرزة في السلسلة بالشكل ده، غرزة حشو. هقطع الخيط او هقص الخيط بالشكل ده كده. عندي شبكت كده الوحدات بسطرين غرز حشو. دلوقتي هنجيب الخيط الابيض تاني، وهنجيب من بداية السلسلة كده. واخدين بالكم ان انا بشتغل من وش الشغل بس، ما بروحش واجي. هجيب كده برضو اسيب، هعمل غرزة قصدي عقدة بداية، واخدها كده على الابرة، وهاجي في اول غرزة حشو الاصفر ده، هدخل تحت حرف الفي كده. انا اسفة طبعا على الدوشة اللي في الشارع. هسحب وهعمل غرزة حشو
نضيق عقدة البداية شوية. غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو بالشكل ده. طبعا هشتغل السطر كله فوق كل الوحدات وكل الفواصل اللي بين كل وحدة ووحدة، واخد بالي لما السلسلة او الوحدة كده اخد بالي كده ان انا اشتغل على وش الشغل كله. هشتغل السطر ونشوف بقى في الاخر شكل الزينة. وصلت لاخر السلاسل ان انا عاملاها بعد تشبيك الوحدات دي. خلصت كده، هقص الخيط واقفل السطر ده كده. هنا الناحية دي ضفرت الخيوط، هنا برضو هضفرها. ده الشكل النهائي لحبل الزينة زي ما انتوا شايفين كده. الطرف بتاعه جميل جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم، يا رب تكون الوحدة سهلة وبسيطة. ما تنسوش ان انا عملت سطرين بس فوق يعني 3 سطور باللون الوحدة، وهنا عملت 4 سطور. يعني هنا سطرين نص عمود، وهنا 3 أسطر نص عمود. لو عاوزين الوحدة تكون بالحجم ده اوكي، لو الحجم الصغير عجبكم براحتكم. يا رب الشرح يكون سهل وبسيط، واتمنى اشوف تطبيقاتكم ان شاء الله على جروب الكروشيه عشق مع مدام علا على الفيسبوك، او جروب كروشيهات مدام علا على الفيسبوك. ولو الفيديو عجبك ما تنسيش لايك، واشوفكم على خير في فيديو جديد قريبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.